على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، العلم باليوم الآخر واجب على كل مسلم، ومن زاد علمه بذلك زاد إيمانه، والخلق بحاجة إلى تذكره في كل حين والمبادرة إلى العمل بما يقتضيه، وعلى العبد أن يعلم من ذلك اليوم ما يصح به اعتقاده ويعينه على لزوم السداد في قوله وفعله، والموفق